السلام عليكم خوتي. ما عرفتش كيفاش غنبدا لكم هذا الفيديو هذا. كما دار الفيديو البارح اللي كيصور سي نور الدين، بزاف الناس جاو عندي في الكومونتير قالوا انا فرقت بيناتهم، انا درت هادي انا درت هادي انا درت هادي. وفاش جا هو بينا نشوفوا، انا قلت ليه في الفيديو اللي الاخراني قلت ليه ورينا خويا الارباح، نشوفوا الارباح اللي كتشدوا، حيت سي نور الدين كيعطي واحد المبلغ اللي قليل بزاف. بغيت نعرف انا شحال كيشد. قلت ليه وريني، وجيت لهنا وتلاقينا وجاب لينا شي وراق قال لنا ها هما. قلت ليه انا وريني، انا هاد الوراق ما تيقدهمش، ورينا خويا المبلغ في التليفون. حلينا لاشين، جا في الاول ما تعطل ما باش يحلينا لاشين وداكشي، في الاخر المهم حلينا لاشين. شفنا لقينا واحد المبلغ اللي كبير بزاف. درنا شحال دخل غير في 2018 لقينا واحد المبلغ اللي كبير. فاش درنا شحال دخل في من 2017 لقينا عاوتاني واحد المبلغ اللي كبير بزاف. وفاش ورينا هادشي قال لك اودي لا الشركه اللي تقدر نصبط علينا، لا الشركه اللي تقدر. وجا عندي قال لي شكرا حيت وريتيني، شكرا هادي شكرا هادي. وفي الاول فاش دخل جا كيغوت كان بغى يضربني. وفارقنا ولد سي نور الدين وبنته حفصه مسكينه هي اللي فرقتنا. وجا قال لك باغي يضربني. وشفنا الارباح ولقينا هاد الشهر هذا واحد الثمن عاوتاني اللي كثير بزاف. وهادشي اللي كاين اخوتي. سي نور الدين غايقول لكم داكشي اللي عنده ومن بعد نكمل لكم انا. السلام عليكم الجمهور الكريم والجمهور اللي عزيز عليه انا ودوك اللي ما تيبغوني حتى هما عزاز عليا. انا غادي نقول لكم الكلام تاع الحقيقه طلع الله. هاد السيد بعدا هو قدامي هاد الكتاب، هو غادي ياخذ فيا الله الحق. بين هاد السيده ماشي صيفط ليه ولا شي حاجه، سبب صيفطوا لي سيدي ربي باش نعرف. انا عرفتوني اخوتي ما قاري ما عرف والو، يجيب لي الوراق يحط لي الوراق، ما نعرف حتى شي حاجه في هذوك الوراق. هذا جابوا لي الله سبحانه وتعالى. وجبت واحد السيد داير فيه حتى هو الثقه، وجبت بنتي قاريه مزيان، وجبت هذاك السيد تيقول لي شي باس حتى هو. قلت له بعدا خويا باش تصنف. كي دخلنا بعدا بطنوا المخاسمه ديال الاولى. تنقول لكم انا دابا داكشي اللي بقلبي وراني سخفان وراه ما نعسش الليل كامل وما نعس. بحال فقت بحال راسي دايخ عليا ما عرفتش. الله مطلع بيا حيت هاد الصدمه جاتني في شكل. انا دايرني في هذاك اليوتيوب، دايرني انا واجهه ما نعرف يفهموا هضرتي، دايرني انا واجهه بحال تيلعب بيا حتى الاخر وطلقني. مني بينوا لي هذوك الناس هاد المبلغ بحال قلتي مثلا 4000 ريال تناخذ فيها انا درهم ما عرفتش علاش. وتيقول لي الشركه، انا ما عرفت هاد الشركه واش هاد الشركه خدامه معانا ولا حنا اللي خدامين عندها، ما عرفتش. انا هادشي تيقول لي ولا الشين ما بسميتي انا، الكونط تاع البنكه ما بسميتي انا بسميتو هو. انا الله تيجيب لي ديك البركه وتيجيب لي مع هذيك الورقه باش تيتيري الفلوس وتيجي لي هكا وتنقول بسم الله تنشدهم. انا ما تنعرف هذيك البركه اللي تيعطيني الله اللي مطلع بيا ما تتقدني لا فضو لا مع امي نحط ليها ما تاكل في الثلاجه لا حتى حاجه. هادشي راه تصدمت وتلفت كاين الله. اللي بغيت نقول لك اخويا، لا انا نسميك كي قلتي انا خوك وانا في شكل ومطلع عليا على الغدر. نهار ملي جبتك لهنا وجبت هاد الناس، ملي بغيتي دير داك الفيديو خصني نكون معاك انا جالس. قال لي قلتي ما تتغدر ما تدير والو، خصني نكون قاعد حداك انا وقول لي اجي نفهموا الناس باش انت تقول هضرتك وانا نقول هضرتك. واش انا بغيت نعس في قبري؟ واش هاد السيد نجي على هذا ولا نجي عليك انت؟ وانا منين نعس في قبري مني بغي يحاسبني الله كي بغيت ندير مع سيدي ربي. انا ما بغيت والو خويا الحمد لله. انا حامد الله كنت عايش انا امي بالعدس والبصاره واللي كنت ناكلو انا مع امي، لحقاش هي اللي عندي. مرضت انا ما عرفتش، مرضني خليت ليه الله. واش من القضيه ما تنسى. كيفاش قال لك انا نعطيك 2 المليون ويقول للدري قال لي امام الله، قال لي انا نعطيك 2 المليون نمشي نقبضها لك. هكا سماني عند يونس قبالي، قال لك نمشي نقبضها عنده ونجي نمد لك هذاك يونس. وهذاك كان مرضي فيا باقي كاع ما كاينين الفيديوهات فين ما مشيت تيكرموني وتيديروا معايا مزيان هو وسفيان هو بلا ليا الدار انتم تتشوفوا فيها. وتنمشيو تنتكرم عندهم بلا حتى حاجه. جا حرم عليا حوتي ما باقي عرفت ليه نبيعو ما حتى حاجه، بقيت معاه ديرني هكاك فابور تيدي بيا وتياكل بيا الفلوس وتيدير. وانا حشومه عليك اخويا وقلتي داير فيا الثقه وانا ما قاري وتديني فين ما وين ما تنمشي معاك ولاعب ليا بعقلي وتنتم غادي معاك. علاش؟ حيت انا امي ما قاريش ياك، ولكن كاينين الرجال بحال هذا بغيت ندعي معاه الله يستر ليه، ولكن تبين لي ما بقى فيا الحال.
كي مديتي لي هذوك الفلوس كي ما مديتيهمش. المهم انا بان لي هذاك الشيء بينوا لي الله. شوف شحال ساترنا الله، عام و4 شهور وحنا تنديرو في الفيديوهات وساترني الله. تبغى لي الله نشوف الحقيقه وانا تنمشي كاع للبلادات، تنظر البلادات راه تنمشي عندهم والله يا عمر هضر اي بلاد هبط ليها ما تنخلص فيها وتصل، ما تنخلص ماكله، كلشي بالجمهور. الله يا عمر هضر والله يخلي لهم والديهم في اي بلاد تنمشي تنقولها امام الله، اما تنخسر الشريات واكل شارب كلشي ومازال تنجيب معايا البركه تاع الله. كنت تنظر لامي تنقول لها الناس دوروا معايا راني جاي عندك امي واش هانيه بعدا بخير، تتقول لي ولا خويا وليدي بخير الله يعطيك ستر الله. وتنتم غادي اي بلاد مشيت لها هكا تنقولها وامام الله راه تيعرفوا يا كذبت عليهم، اللي يسمحوا لي طبعا صيد ربي واني حاط كتاب الله حدايا. وكاينين شي ناس قالوا بان زعما انا اللي فرقتكم، انا اللي درت لكم. لا هذه ما كايناش. يا جا بغى يفرقنا هذا السيد ما تسمحوش ليا انا. جا قال لي انا بغيت نويك الابلاغ تاعك اخويا داكشي تيدخل لكم وبغيت نمشي في حالتي وبقى مع صاحبك. يا ما قالها لي هو كتب صيد ربي حدايا نعمه امي اللي عزيزه عليا تطير عليا يا كذبت ولا نطير انا تنقول الواقع. وفاش حل انا قلت ليه وريني الارباح في البيسي، حل البيسي لقى هذا الشهر هذا لقى فيه واحد المبلغ اللي قليل من داكشي اللي كيعطيه. وهذا الشيء اللي قلت لهم هو القران اخوتي وكلشي. اقسم بالله انا ما بيت لا نفرقهم، اقسم بالله اخوتي ما بيت لا نفرقهم لا والو. جيت وريتهم انا الارباح، وريت لها الارباح وقلت لها انت كتشوف كلشي بعينيك، انا ما بغيتكم تفرقوا، ما بغيتكم والو، بغيت انا السيد يجي ترزقوا. السلام عليكم. هادشي صابرين الا بديتي نفتحها غير كبدني هادشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا غادي نخلي لك غير الله، هو اللي غادي نخلي لك عمري عليه بنتي. يا ربي يا مولانا ديرنا شي تويلة الخير يا ربي. الله يرضى عليك. وهادشي خويا انا بعدا ملي شفت هادشي اللي شاف لي هاد الدري برد ليا قلبي. فلوس ما غادي نديهم معايا، هو تيقول لك تيعرفني وقبل ما يعرفني داير الطوموبيل ودارو. الله يسهل عليك اخويا انا ما قلت لك حتى شي حاجه في هذاك الشيء. انا الدار باقي ما تزدت قبضها امي وبا عطيها لي محمد الخميس الله يرحمه. هي فاش قاعد انا مع امي انا ما عندي لا دار لا حتى حاجه، عندي هذه البلاصه يديني الله ولا يدي امي. عاد ديك الساعه غتجيبها لكل شيء. ما انا طلعتي عليا عرفتيني مقاري وامي ودير هادشي. غير هذاك راني تفكت، غير هذيك الفيرما اللي داني لها هذاك السيد الحقيقه الله نقولها ما تتعرفوش انت، انا ما تنعرفوش. جا عندي دور لي التليفون كلشي تيدور لي التليفون قال لي فين كاين سيدي فين كاين لاباس بخير لاباس بغيت نشوفك. جيت عنده جا هنا حدا باب الدار جاب معاه مرسيدس طلع لي داني هنا واحد الطريقه هي لهاد الجي حدانا لواحد القهوه جالسين فيها تيشربوا العصير ولادو صغار تصوروا معايا وتيضحكوا معايا ويقول لي شوف بغيتك تعطيني النمره تاع الله بغيت نعرض عليكم الفيرما وتقعدوا معايا وانا راني هو صحراوي الفيرما ما فيهش الغش. هادي قلت انا ما فيهش هو الغش ما فيهش الغش. وداني وتصورت مع وليداتو ولادو صغار وفرحين بيا كل ما باني الله ما غاديش يبيوني هذوك الملائكات وفرحانين بيا وعمي نيبا وقت تصور معنا تصورت معاهم. واحد الوقيته انا ما قدرتش نقول للسيد شي حاجه دارني الجو داكشي امام الله تيسمع والله هو اللي عارف. وما يجيبوا واحد ديك الصينيه وعرفتي شحال فيها من دانون بزاف حطوها ليا. انا بغيت عليا السكر ما عرفش قلت له داك السيد بغيتي شي قال لي دانون شرب مع راسك وانا نحل واحد دانون وانت تقول خويا وعارفني وزيدتني للمقاطعه امام الله. انا ما عرفت كاع المقاطعه في النوبه الاولى انت قلت لي راه الشعب والجمهور تاعك داير هاد المقاطعه دخل معاهم فيها. قلت له انا خويا انا مع الجمهور ومع الشعب ومع كل شيء. انا اللي قلتي نديرها درتها معاك وشاد عليا
تنشرب انا في هذاك الكاس حتى قالوا عليا الناس مني كملت داكشي وقعدت وما تنقرا انا كومونتير ما تنعاود داكشي ما حتى حاجه. وجاو قالوا لي الناس تيعايبوك وتيسبوك وانت شايفني هز الكاس تاع دانون. مالك اخويا ما تحيد وتقول لي لا ماشي السيد واخا يكون حط لنا لا نكون ولا حط لنا شي حاجه ما نقدروا ليه شي حيده. لا خويا هاد السيد راه مقاطع مع دوك الناس اللي بقاو تيسبوه حيد عليها الدانون. انت شديتيه وبقيتي تتزومي عليه وانا تناكل وانا قارني السكر اللي بغيت يطيح لي عيط لي باقي ما تحطاش وتنضرب فيه هكا تنضرب فيه وتناكل وتنجي هكا. انا ما ديتش كون انا قاري وعرفت هذاك الدانون انا نفسي بنقول له وحنا قلتي دايرين المقاطعه وجايب لي انا دانون. انت اللي بغيت تنبهني اللي تتقول خويا وشكون دابا خو من انا راه خو الشعب وخو الجمهور اللي تيبغيني رحمة الله وشكرته. انا راه مغربي حور وتنموت على المغاربه كاملهم. ما كاينش شي حد في المغرب انا ما عزيزش عليه وحتى دوك اللي ما تيحملوني انا خوتي تنسامحهم. انتم دابا حكيت لكم هذا بيدي كل شيء امام الله الا كذبت عليكم. تنقول لكم الصراحه اما تنعرف نكذب. الكذبه بغيت نكذبها انا ما غاديش نقول فيها امي تمشي ليا امي والله يخلي والدين المغاربه كاملهم. انا تنحلف بالله الله يطير عليا امي متي كذبت ولا هاد السيد زاد عليا شي حاجه. داكشي شفتو وشافو حتى السيده اللي شافو هذاك الشيء فاش شد راسو ولا تيقول لي لا حول ولا قوه الا بالله. وعباد الله راه بغيت نحماق انا مزوق لكم في الله يفهموني. ولا كاين شي حد اللي بغى يجي يعاود يفهمني مزيان يفهمني. كاينين صحاب اليوتيوب اللي تيديروا اليوتيوب وتي يشاركوا. واش جاو عمر عليا الله السنه انا اللي عمرت عليك وفي الاخر بتقول لي الله يعاونك انا غادي ندير مع ناس خويون هذاك الشيء. انا خليت لك غير الله. انا ما نقول لك حتى شي حاجه الله اللي بيناتنا. انا ما نقول لك لا طعام لا والو. الله هو اللي تيشوف هو اللي حاضر. وكل ما بغى الله يفيقني ما يصيفط ليش هذا السيد. هذا السيد انا عندي فيه الثقه التامه امام سيدي ربي نحلف عليه هكا لحقاش بان ليا كل شيء وتخلعت. ما يتسني لا مرض ولا حتى حاجه الله اللي مطلع. ولكني كاين الله اني تنعاود نقولها لك اخويا انت ما حطيت حداك لا كتاب لا والو. انا هو حاطو امام سيدي ربي هو معايا ما تنكذبش على الجمهور تاعي ودوك اللي تيبغيوني ما تنكذبش عليهم كاملهم ما تنكذب حتى دوك اللي ما تيبغيونيش هو حطيتو. واش بغيت نقول لكم راه الله اللي مطلع عليا ما باقيش لساني بغا يتقال عليا خويا. فاش قال لك دير فيديو وقول داك الدري راه ما حبستوش ما يصور حبستو وبغاك تكذب حتى انت معاه. انا والله ما نكذب. انا نكذب الله يطير عليا امي اللي عزيزه عليا في الحياه تاعتي وحق سيدي ربي لا جا فعلا جاب لي هذا السيد بعدا واحد البركه فيها زيت العود وفيها شويه تاع داك الشيء كنحطو لامي. هو الاول قال لي جا شواك ما كنتيش دير معاه هكاك. علاش بغيت انا اللي جا عندي في الشعب وفي الجمهور تيعطيوني الفلوس وتيجيبوا لي 100 كيلو دانون ويجيبوا لي الحوايج لبناتي ولبنتي الصغيره. واش نقول لهم لا؟ واش اللي جا بغى يتصور معايا نقول ليه لا؟ يا الله وهضروا معايا في الحقيقه الله. انتم دابا في الدرجه واش انا شي واحد منكم يجي يقول لي تصور معايا نقول ليه لا خويا شي فيديو خاطر معايا شي ديديكاس حيي لي امي وباراتي يعيشوا على برا وفي فرنسا وفي الطاليان ما شفت ليه شي ديديكاس وتنصيفط ليه ديديكاس نقول ليه لا؟ يا الله واش تيبغيني ولا ما تيبغيني الله واش نقول ليه لا؟ انا هكا يفهموا لي هضرت يسيروا معايا بشويه راني سخفان الله ما قديت كاع النوض والله ما قديت يتبعوا معايا هادشي تنقولها شي تنساه وشي تنتفكدو الله اللي مطلع بيا. واخوتي راه قادينا واحد القناه لعمي نور الدين عافاكم بيدكم كاملين دخلوا ليها تلقاوها في اول تعليق وغتلقاوها في الديسكريبشن صندوق الوصف. اللي ما عرفاش دخلوا راه يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو حتى هو يبدا من جديد وبيدكم تدخلوا ليها بجد اخوتي دخلوا اشتركوا فيها. وراه ان شاء الله هي فاش اللي يدير الاعمال ديالو وداكشي ديالو كاملو. وفاش نهار الجمعه جا فاش شفنا الارباح قلت لها اش هادشي ويقول لي شكرا وريتيني الارباح قدام الناس شكرا وريتيني الارباح. راه ماشي واقيلا الشركه اللي نصبه علينا هاد الفلوس كاملين كاع ما عرفهم انا واش كاينين. راه نهار الاثنين غنمشي للبنكه غندير وفاش كيجيب لبنتو حفصه كيجيب ليها الارباح في الوراق د البنكه
فيهم لانكوني، شركه معروفه في العالم كامل، معروفه وعندها الفروع ديالها في كازا، في الرباط، في جميع النواحي، وكاينه في الامارات وكاينه هنا وهنا، وما تكونش عندها الفيرمون ديالها، ما يكونش السميه الشركه الا بغات تصيفط ليه الفلوس خص تكون السميه فيها لانكوني، باش عرفنا حنا ياك ما داير جوج كونطات، ياك ما كتشد الفلوس في داك الكونط وكتصيفطهم الاخر، حنا ما عرفناش شنو هي هاد لانكوني. الشركه ما يمكنش تصيفط لك بلانكوني، تصيفط لك بالسميه ديالها، حيت الشركه معروفه وخدامه مع صحابي اليوتيوبر، صحابي اخرين كيديروا يوتيوب، وخدامه مع هاد الشركه اللي كتدي 30%. وهاد الشركه هادي انا متاكد مليون في المية ماشي كتقول لك ما تصور مع حتى واحد، هاد الشركه اش كتبغي؟ المجموع تحمي لك القناه. وثاني حاجه الا هزيتي شي فيديو مثلا الخونا هزيتي ليه الفيديو ديالو غيحيد لك يضربك بالسترايك ويحمي لك القناه وياخذ لك هي اش تستافد منك، تاخذ لك 30%. اما صور ولا ما تصورش هي ماشي شغلها، هي لا فهم الشهر الفلوس اللي تهزو من اليوتيوب يتلاحوا لديك الشركه تهز منهم 30% اللي الخدمات اللي كتقدم زعما راه كتحمي ليه القناه وكتحمي ليه الا زي شي واحد الفيديو تحيدوا ليه. هذا هو الدور ديال الشركه. وقال لك اودي في الاول كيغوت جا شنق عليا با يضربني، جا ولدو كيما قلت لكم وبنته في حفصه هي اللي فرقتنا، لا جازيها بخير. وجا قال لك اودي في الاخر جا الله يحفظك شكرا هكا وفي الاخر جا خرجنا قال لك صافي غدير فيديو وغتقول هادشي كامل راه وراني الارباح وراني. انا باقي ما شفت لا ارباح لا والو، ما شفت والو. دينا خويا للبنكه نشوفوا هاد الارباح هادو، حنا شفنا في اليوتيوب هاد الفلوس هادو شفناهم، ما فهم شفنا واحد مبلغ اللي راه السيد كان بيسخف. فاش شفنا الناس شافوا بيسخفوا جاوا قال لك حنا كاع ما عرفت كاع انا كيتلاح داكشي وكيكوبيو ليا داكشي. هادشي اللي كاين اخوتي. وراه القناه ديالو عافاكم دخلوا ليها راه غتلقاوها لتحت ابونيو، ديروا ليها ابوني وراه غادي يلوح فيها واحد الفيديو اللي بسيط يقول لكم دخلوا عندي القناه داكشي كلشي غتلقاو لتحت. والشين ديالكم بيدكم عافاكم طلعوها ليه يولي يدير فيها الاعمال ديالو يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو. وحنا بغينا نشوفوا هاد الارباح هادو بينا نشوفوهم. وقال لي غنعطيك 2 مليون ونص غير فضح هاد الدري يقول لي راه وراني الارباح وداكشي. قال لي لا تيجوني فلوسي ونشوفوا هادشي كامل. واخوتي وهذيك الكونطرا اللي قال لي دايرين فيها عام، واش انا ما بسميتي دار الشين ما بسميتي كونت وتيقول لي الكونطرا قال لك مسيني معانا كونطرا بين دير فيها. انا كنت نعطيه ورقيه كاملهم باش بغي يقادوا لي الباسبور يديوني، ما عرفت شكون اللي صيفطني للكوت ديفوار، عطيتو لاكارت عطيتو عاود جاب لي الباسبور وجابوا لي لاكارت تاعي وعاود جا قال لي اراهم ليا وعطيتهم ليه. من الثقه ما عرفت انا نكون عرفت انا قرصني شي واحد النوبه الاولى ما غادي نعطيه حتى شي ورقه من عندي انا. وقال لك قوى البوك في عامين ولا ما عرفتش. قال لك عام ديري لي عام، قال لك سينا على عام مع هاد الشركه. انا ما سينيت ما عندي شركه ما والو، واحد شويه ويقول لي 3 سنين زيدوك 3 سنين. كاينه 3 سنين هنا مكتوب كتاب الله كاينه مكتوبه 3 سنين هنا لتحت هنا وهنا السينياتو تاعو. كي بغي ديما غاديش يشوف هاد 3 سنين عاد بغي يسيني. واش هذا اش بغيت نقول لكم؟ واش ما قاريش يفهموا اش تنقول لكم اللي تيقول لي انا خطره تنشد خطره ما تنشد. انا معايا الله انا تنقول لكم الحقيقه. مكتوبه 3 سنين هنا وهنا سينا. يلا كي بغيتي ديما تشوف هذيك 3 سنين. قال لي راه كي داروا الهبه بريس داروا لي انا الاولى. انا ما عرفت انا كاع انا دابا هاد الشركه واش انا مسيني معها شي حاجه ولا داير معاهم شي حاجه. هو اللي في سميتو كل شيء. انا ما دار لياش. كون كنتي معقول وكنتي ولد الناس ونعرفك شكل الوالدين اش بغيت نقول لك الوالدين فوتهم الله يعمر هذا غير انا وياك. كون كنتي في شكل بغيتي تجي نهار طلع الفيديو الاول والثاني والثالث والرابع والخامس في 15 فيديو بتحبس بتقول يا جي ندير هاد لاشين انا وياك. هو الناس هذا الخبيز عطانا الله انا وياك اجي ندير وياك انا وياك اشين وبيديني وتفتح لي الكونت. انا ما عمرني عرفت الكونت في حياتي. انت قلتي لي وبيتي تقول لي زيد نحل لك الكونت انت تاعك واللي جا غادي يتقسم تما ويمشي لك انت الكونت تاعك وانا الكونت تاعي. بغي صفا لي قلبي يا ولد ميمتي. انا تنقول لك الواقع وانا ما غديت كاع غير الحاج امك بعدا ما ننساش نهار تندخل عندها تتخبي لي الماكله وتتعطيها ليا. هادي هي الاولى. انا مناش خفت ما الله اللي مطلع بيا وراه باقي عندي ما نقول باقي شي حاجه بزاف ولكن انا غادي نصبر. بين اخويا هادشي درتيه ليا هكاكم مشيتي درتي فيديو بوحدك وحطيتيه وقعدتي تتقول الهضره وتتبان زعما بشكال ومبري راسك. دابا كون ما توقفتيش ما غاديش تنسحب. انا تنعرف عندك ناس واعرين وذكيين الله يعمرها دار وهما تيقريوك
واعرين هادوك تنحييهم رجال وجاو عندي وتيديروا معايا مزيان بلا ما نسميهم. كاينين ثلاثه الناس صحابك واعرين وتيجيو عندي رجال ما عمرني شفت فيهم العيب، وكل واحد تيتحضر عليك امام الله. بغيت نقول هاد الكلمه تيقول لك تهلا في هاد النيبغ مسكين، تهلا فيه عطاه عليك الله. واش تيقولوا لك هكاك زعما فرق معاه كل شيء ما تدي ليه والو ما تيبغيو يبينوا. تنقولها واحده غادي نسميه هذاك ما عرفتو حتى الاخر، هذاك مول الكلاب نبيل ما ننساش اخويا. البحر تيحلف بميمتو، هذاك ما يطلع عليا على الغدر مسكين. تيجي وتيعطيني الفلوس وتيعطيني الفلوس بزايد امام سيدي ربي ما كذبت عليه. تيعطيني الفلوس بزايد وتيعطي لنا خنوخ حتى هو الفلوس باش يتكسى. هذاك الله يخلي ليه ميمتو راه هو على برا مسكين، راه مو مكناسيه وهو مكناسي. الله يخلي ليه ميمتو من هاد القنت تنقولها. راه كلفني على شحال الناس مساكن تيعطوني الفلوس تخبيها وتيصيفطوهم ليا وتنساو عليا. علاش هادشي خربق ليا دماغي ما باقيش عارف. الله عاقل على واحد راه ما فرنسا ولا ما عاد فين تيقولوا ليه التازي. تحيه لتازا، هذاك التازي مسكين جا معايا هنا وكان معايا الشوايه وعطاني واحد المبلغ زعما غادي يخلفوا ليه الله. وعاود صيفط ليا ثاني في البوسطه ديك اللي ستريو ولا سميتها سترينيو وصيفط ليا فيها الفلوس. هذاك التازي راني تنقولها امام الله هو اللي عقلت عليه حيت هاد السميه خفيفه عندي. تازي مع واحد الدري صاحبي سميتو التازي بقيت عاقل عليها. تازي الله يجعل البركه فيه ويخلي ليه وليداتو وصحيحتو وتنحيي تازا الله يعمر هذا والمغاربه كاملهم من طنجه للقويره. وعلاش حشومه عليك ديري انا هكا؟ عيب عليك. علاش كلفتيني على والديا، كلفتيني على داخليه في وسط محلي، شويتيني درتي ليا اش بغيتي عندي؟ خليني في الحوت تنبيع مع صحاب الشعب وانا ولد الشعب نبيع معاهم يستردد ونقعدو هاني. جبت لمي 600 تعرف كيف تصير ليا. تلقى الحريره مع الصباح وثلاثه التمرات وتنفطر وتنضرب نفتاحتي وتنقول لهم يعني مشيت للسوق وتنخرج وتيجيب لي الله الخير والبركه وتنخلص الموض لمي وتنقعدو هاني. واش بيني وبين هادشي درتي لي هادشي حيت ما قاريش انا. وراه هادشي نتوما سمعوه وتنطلب لكم حاجه وحده وما قريو ولادكم. عارفين ربي قريو ولادكم باش ما يطلعش فيهم شي واحد اللي يقول لهم شي حاجه. قريو ولادكم والدراري الصغار اللي يجوا القراوه خويا وتصنتوا لوالديكم. انا عذبني في حياتي عرفتي شنو هو بحال تقول لي شي سم فيا ما قديتش نفيق فقتي بزز. هادشي هذا وخلي راسي عار الله. قريو والديكم وقريو ولادكم وتصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي تقراو باش ما تكونوش بحالي. انا تشمت ما عرفتش هادشي منين جاني زوقت لكم في الله يا ما قريو وليداتكم وتا نتوما تصنتوا لوالديكم وتصنتوا للاساسي ثاني تنعاودها لكم. عار الله لي جون قراو اخويا وديروا مستقبلكم. انا راه ما عندي قرايه عاطيني الله دوك اللي قارين هاد البنيه اللي عندي وعندي وحده كبيره عندي الكبيره عندي قاريه مزيان تبارك الله. راه كانت حاضره فاش كانوا تيجبدوا هذاك الشيء. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دخلوا اخويا العرض على الله. هذيك القناه راه قادها لي هاد السيده ما عرفتها دخلوا ليها زوقت لكم في الله. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دخلوا اخوتي اشتركوا فيها راه هي فاش يولي يدير الاعمال ديالو والفيديوهات ديالو كاملين. شفت لي كومونتير بزاف جاو هجموا عليا علاش فرقتيهم هو راه غايقول لكم واش فرقتهم ولا لا. انا وريت ليه الارباح وريت ليه داكشي ديالو قلت ليه ها هما الارباح ديالك. انا ما فرقتهما ولا قلت ليه لا بقى معاه وهادشي اللي وقع راه يقولوا لكم واش انا فرقتكم ولا لا. الناس ما فاهمين جاو هجموا عليا. لا خوتي تصنتوا لي تنقول لكم ها هو راه ما غادي نجي على هذا ولا هذا. بغيت الناس في قبري والله ما فرقنا والله لا تجبد لي داك الشيء كامل وقال لي بقى مع صاحبك يعطيك فلوسك وستوى هادشي. وهادشي نقولها امام الله راه قلتها امام سيدي ربي. هادشي ما تنخاف ما تنكذب. وكلمه الفراق خرجت منه. سمعتوني انا قلت لي بغيت نتفارق معاه ولا شي حاجه؟ ما سمعتونيش. كون بالصراحه وقال لك انا خوه وهذاك الشيء حطني حداه يقول لي اجي انت انا مغربي حر وانت مغربي حر. اجي نحكيو للمغاربه خوتنا اش كاين عاد نعرفك واعر. ولكن انا لقيتيني درتيني غادي يسمحوا لي الجمهور يسمحوا لي اللي بغى يسمعها. درتيني بحال شي قرد حطيتيني تتقرد بيا
طلع قلت لي يا سيدي بغيت دير واحد اخر. وشوف راه الله انا حابني، انا ما كنتش تنعرف الجامع، كنت في السجن نطبط على قبل امي ومات ليا با وانا باقي صغير في السجن، وخلى ليا خوتي وخلى ليا امي تنتحارب على امي في السبيل وتنمشي للحبس. تعفى عليا سيدنا ودخلت سوق راسي، ما باقيش تندير شي حاجه وتهنيت رحمة الله، وبغاوني الناس بلا اشهار. حومتي سولها كامله، بغاوني الناس هكاك. وانت دابا شنو زعما درتي لي تعديتي عليا ولاش؟ انا راه حاجه وحده، اما نقول لك لا طعام لا والو، الله بيناتنا هذا نخليه، الله بيناتنا هو اللي غادي يقبض الحق فينا حنا، الغدا غادي يبينها فيه الله باش تعرفني انا تنقول الصدق. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. وخذوا شي حاجه نسيتها منين تفقدها نقولها لولادي يبقاو عاقلين على تيعاودوا يقولوها ليا ونقولها لكم. ياك كذبت عليكم لا تسمعوا لي طلعوا نصيد ربي. والتحيه للجمهور، الله يحفظكم والله يخلي لكم وليداتكم، وحنا راه خوت، وهذا راه خويا هو صغير مني وقد ولدي، نبوس ليه راسو. علاش؟ جا فقاني واحد فقيها زعما ما نهضروش. اش بغيت نقول لكم؟ سي باس باكي صبري بلاتي خوتي بلاتي يلاه طلعت عيطي ولا داك الشريف مساعد راه وقفتي زيد الشيء. هاد الشريف هذا اللي بغيت نقول لكم الله يرحم الوالدين، عنده وليداتو مزوجه، عنده 4 حفاظ الله اش تيقول لهم، 4 ولاد ولادو حفايد تاوعو. ها هو كتب سيد ربي يكتب، بغينا 6 هو في قبرو. ما قال الصراحه وقال الحقيقه، حيت هاد السيد قاري. هو علاش جبتو معايا؟ حيت قاري وعرفتو مزياني وتيصلي وتيعبد الله، ولكن ها هو قدامه يكذب. انا نكون ليه قصاص في الحمار نصيد ربي، وغدا هذاك هو يقول الصراحه الله. هو خويا الصراحه خويا داكشي اللي شتي اللي تجبد من البيستي وجبدو هاد السيد، وشتو شحال المبلغ، وشتو اش كاين. عاود انت الله كاين. انا الاخوان جا خويا نيبا دقوا عليا في الدار، جابني قال لك اودي راه هذاك السيد داك الدري اللي داير معاه شي تحدي، هذاك قال ليه بان هاد الفلوس اللي تيقبض نيبا ماشي هما الفلوس اللي خص يشد، لانه هو تيقول حتى هو داير القناه ديالو في اليوتيوب، ويقول له اودي راه هاد الفلوس اللي تشد ماشي هما هادوك. ساق الخبار السيد اللي معاه قال لي اودي لا انا تنتحدى هذاك اللي تيقول لك بانه تيقول لي انا تنمخر ليه فلوسه ولا شي حاجه. قال لي جيبوا لي بالفعل جا عنده. هي فاش جا دقوا عليا نيبا تفات العشاء، يلا بيت الناس طايط عليا نهار الجمعه. جينا قعدنا جبدوا هذيك الهضره نتاع المبالغ، جاب السي محمد ديك الوراق، شي وراق ديال البنكه وداك الشيء. قال لي هاد الدري ودي انا هاد الوراق هادو انا ما الا هما صالحين انا راه ما تيخش فيهم. ما عرفت قال لي اعطيني النمره ديال تاش داك. لا يورينا الاناليتيك ديال القناه ديالو كامله شحال فيها الارباح، تما فين جبت لكم الارباح. هو يجبد الارباح، جبد شي مبالغ اللي هي ملي تيسمعها نور الدين تنسمعها حتى انا وسمعها حتى هو المعني حتى هو سمعها. قال لي اودي هاد المبالغ انا راه ما في راسيش، هاد المبالغ الا تتديها الشركه او ولا شي حاجه انا ما توصلتش بهاد المبالغ اللي تنتوصل بها هو هذا القدر. حسبوا غير هاد واحد 3 شهور الاخرى لقاو فيها واحد المبالغ اللي هي شويه تنسول انا ما يمكن ليش نحكم على شي واحد الا ما سولته هو وسولت الاخر. قال لك اودي ها اللي تنشدوا ها اللي شدينا، لقينا واحد الفريق كبير ما بيناتهم. داك السيد قال لهاد الوليد اودي الله يحفظك الله يرضي عليك، راه هاد الشيء انا ما كان واضح ليا وما كنتش ندخل فيه، انا كنت ندخل في حدود كذا نصور من الفيديو يجوني فلوس من الشركه نعطيه هو سميتو. هذا الشيء الا كانوا هاد المبالغ يدنوا المبالغ كاينه مادام تيعطي داك الشيء سميتو عليه تقبيه حتى هو بينو المبالغ بقاو عند الشركه. هادشي اللي قال هو ما عرفناش واش بقاو عند الشركه واش ما بقاوش عندها. انا القضيه نتاعت واش بقاو عند الشركه ولا ما بقاوش عند الشركه ولا داهم هو ولا داهم الاخر، هذاك الشيء تيبقى بيناتهم. يعني انت توصلتي راه انت خويا اللي تتهضر ما توصلش اخويا باش ما نكذبوا على السيد. انا راه هذاك المبلغ ما عمرني شديتو في حياتي. هذا الشيء اللي قلت راه هو اللي كاين. تنقول انا الصراحه يعني كاينه واحد الفرق كبير ما بين الفلوس اللي تيشد نور الدين والفلوس اللي سميت له عليه. هذا الشيء اللي بان ليا انا سميت له. وعاود قلت له الدري الصغير عطاه الله
جبد لي من نهار بدينا اليوتيوب بدا تيقول لي لا هذا الدري تيطير مع هذا تيقول لي لا خليني ندخل هنا ما بغيتش انا هذا القدام بغيت انا نبدا من كل شيء وغادي نعرف منين هو اللي عارفين انا ما قاريش وفيريفينا الاوراق لقينا داكشي اللي في شي ورقه انا وبنته حفصه داكشي اللي تما داكشي اللي في التليفون زايد على داكشي اللي في الوراق وهادشي اللي كاين اخوتي كما قلت لكم القناه ديال عمي نور الدين غتلقاوها لتحت دخلوا ليها حتى الفيديو الجاي يدير شي فيديو ان شاء الله في القناه ديالو وغيقول لكم دخلوا عندي راه كاين الفيديو غيديروا دابا يقول لكم دخلوا عندي ان شاء الله كل مره غيبدا يدير في القناه ديالو كنتمناو تدخلوا عنده كاملين وتشتركوا عنده في القناه وهذا الشيء اللي كاين حنا جينا غير نوريو لكم الحقيقه ما بغينا والو غير الناس حيت جاو هجموا عليا بزاف الناس ما فاهمينش حيت كما القانون عند القاضي خص يسمع لجوج طرفين ماشي يسمع غير الواحد حنا قلنا لكم الحقيقه وتهلاو في راسكم الجمهور وقول لهم كلمه اخيره باش الكلمه الاخيره للجمهور الكريم تنحبكم والله يحفظ لكم والديكم والله يحفظ لكم اللي عندكم في خوتكم والله يخليه لكم وهذا الفيديو تنبغيه يشوفوا كل شيء اخويا حتى اللي ما شافوا صيفطوا عليه انا راه ما قاريش نتوما اللي عارف اللي قاري شي حاجه صيفطوا هذاك الشيء يصيفطوا العباد الله يشوفوا الحق باش يعرفوها ما ظلمتو ما حتى حاجه ما قلت ليه والو راه دارني تيلعب بيا تعمر ديك لاشي مزيان وهو قال جا ختم هو الاول قال لهم راه هذاك السيد بغيت نتفارق معاه بغيت نشوف بنت ولا ولد باش نشوفوا الحلقه الاخرين وحشومه عليك صافي لعبتي بي انا صافي وراه عندي مهمتي غادي نسند عليها وغادي ويعطيني الله رزق اخويا والله يحفظ لكم والديكم الجديد ديال عمي نيبه فلاشين ديالو راه يولي يدير فيها فيديوهات ديالو وبسلامه عليكم الجمهور وحتى لشي فيديو اخر ان شاء الله في القناه ديال عمي نور الدين.